السلام عليكم، معكم الأسطورة وائل زيني. جيتكم بسلسلة جديدة اللي هي يعني أسئلة كرة قدم، تحديات، تخمين، هالشغلة. اليوم الفيديو عبارة عن معرفة منتخبات المشاركة بكأس العالم عن طريق أندية اللاعبين، وأنا رح جاوب قبل ما يخلص وقت السؤال عشان أترك لكم وقت أنتم كمان تشاركوا معي، واكتبوا لي بالآخر بالكومنتات كم جواب جبتوه صح. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا أول challenge، عرفتوا سهل جدا. اطلعوا على هذا بس على الجناح الأيمن، تعرفوا الأرجنتين. نشوف، نعم صحيح هو الجواب جبناه، سهل وخفيف. بدنا الأصعب كمان سهل. طلعوا على الحارس، خلينا نشوف. Belgium، بلجيكا. نعم هذا الجواب الثاني كمان صحيح. خلونا نشوف النصر مين عندهم. هذا السنغال؟ لا بلا السنغال عشان ساديو ماني والاهلي. Let's go. نشوف اي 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 مين عندهم. اي سي ميلان. هل هيدا امريكا؟ امريكا ممكن؟ لا لا مستحيل امريكا. And the national team is the United States. اوه امريكا. Guess the logo. هاد هولندا، واضح واضح ما في كلام. And the answer is التشيك؟ مستحيل انه التشيك، هاي اول مرة بشوفه، بيشبه جدا هولندا. Which team are we talking about? ظهير ايمن دورتموند، عرفته هذا اللي طلعنا برا المونديال. من النرويج. النرويج. نعم. مين اللي بعده؟ هاتو هاتو، هات صعب. ليفربول، بايرن، ريال سوسيداد. انا عجزت. اوه اليابان. ايه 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 صح. Take a look at these clubs. Any ideas? عرفتوا امريكا اللاتينية، الاوروغواي. And the answer is Uruguay. نعم. Can you identify this lineup? فخر العرب، المغرب العربي. It's Morocco. ليكو اليوم لابس تيشيرت لانه حيلعبوا بعد شوي ضد فرنسا. Which country is this? بايرن ميونخ، ظهير ايمن، مانشستر سيتي. والله انا ما عرفته. كرواتيا، ممكن كرواتيا؟ And the country is اوه Croatia. كرواتيا، والله جبتها باخر ثانية بالحظ يعني هي. Who's this team? عرفته. طلعوا هون، سهلة وخفيفة جدا جدا. كولومبيا. It's Colombia. لكم على لويس دياز الجناح الايسر. Choose the correct answer. هاد انا عرفته، بيلعب لاوزبكستان، ال B. The answer is B. اعطونا الاصعب. What national team is this? لا هي صعبة، هيك صعبتوها كتير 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 صعبة. هاي اللي ما بجيبها عن جد يعني. هاي السعودية. اعطينا الاصعب يا زلمة. مين عنا هون؟ ظهير ايمن ريال مدريد، رودريجو. برازيل، مستحيل البرازيل. تركيا، تركيا عشان أردا جولر. نعم دي والله جبتها هي بآخر ثانية، كانت شوي صعبة. Think fast. Which country is this? انتو ركزوا، انا جبتها بس انتو ركزوا بهدول هول اللاعبين. هيدا هو منتخب المانشافت المانيا، محل ما انا عايش. بس في كم واحد عاها من هاللاعبين. Which team is it? هاي عندهم لعبنا اتلتيكو مدريد، اي سي ميلان، ممكن الاكوادور؟ لا مستحيل والله، ممكن اكوادور. It's Mexico. اوه الميكسيكو، ميكسيكو ميكسيكو ميكسيكو. What nation is behind these clubs? اوه والله مساكين، انا عرفته، مساكين انظلموا جدا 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 بهيدا كأس العالم. انها مصر ام الدنيا. The answer is Egypt. هدول سهلين، بدنا الاصعب. Who is this? Okay، ظهير ايمن بايرن وريال مدريد وريد بول، صعبة ما عرفتها. It's Austria. اوه صح، النمسا، سبب ألابا، بس Guess the ألابا طلع. correct option. هي صعب، ما تقولوا موسى التعمري وين بيلعب؟ The باينة correct بالأردن. answer is A. وين الأردنيين ودعوا كأس العالم على بكير، بس يلا إن شاء الله بتعوضوا بالسنوات القادمة. Do you know this country? باريس، في عنا باريس بيلعب على اليمين. كوريا؟ لا. And the country is South اوه Korea. جنوب كوريا صح، انا تذكرت من هذا Can هانك you guess هينج. this lineup? ليفربول حارس. هذا المنتخب اللي انا بشجعه بالمونديال، انها البرازيل، ابناء السيليساو. It's Brazil. نعم، بس ما حاطين نيمار، والله زعلت منكم. What team do you see here? هون عنا اوف ليفربول وارسنال. باراغواي، لا شو دخل باراغواي؟ The correct answer is Sweden. Sweden، اوه صح. Can you guess this country? هات مين؟ ارسنال، باريس، تشيلسي، والله انا ما عرفت، عجزت. It's Ecuador. الاكوادور، نعم انها امريكا اللاتينية. Name this team before the time runs out. Let's see. عرفتوا اخواننا طبعا، انها الجزائر. The answer is Algeria. Next squad on the list. Who are مين they? عنا هون؟ عرفتوا، حيلعبوا بكرة، عرفتوا انها اسبانيا، And بلاد the national team الاندلس. is Spain. Who is this nation? اوه استصعبتها، ما عرفت، عجزت. And the answer is Scotland. اوه اسكتلند، اسكتلند صح، انا كان لازم اركز Can بروبرتسون. you guess? انها تونس الخضراء في القلب دائما. The correct alternative is اعطينا Guess this الاصعب. national team. Okay هي صعبة. حارس ميامي انا ما بعرفه، بس لازم تكون كندا لانه الظهير الايسر هو بايرن ميونخ، يعني لازم تكون It's كندا. Canada. Let's go. Which مين national عنا team هون؟ is this? مانشستر سيتي، بلجيكا قلناها. The answer is Ghana. غانا، اوه صراحة يعني ما بعرف منها كتير لاعبين لغانا. Can you name this side? Okay ليفربول، شوفوا مين الدفاع، ليفربولي، عرفتها بكل جدارة. انها هولندا، والظهير الايمن صار مدريدي It's the دومفريز. Netherlands. نعم. Which national team is this? هي صعبوها كتير. ستي باولي ونيويورك سيتي، ليستر سيتي. And the national عجزت. team is Australia. استراليا، انا شو بعرفني باستراليا. Can you guess this نكمل مع lineup? هذا التحدي. مين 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 عنا باللعب بأتلانتا؟ صعبة صعبة. It's Paraguay. باراغواي، اها. طب كمان ما بنعرف ولا لاعب منهم، صعبة. ما قولوا لي انتوا اذا Which team is جبتوه او shown لا. here? الاهلي السعودي، انتر ميلان، كمان عجزت. The correct answer is the Ivory Coast. اوه كوت ديفوار، ساحل العاج اسمهم بالعربي، كمان ما بعرف منهم ولا لاعب الا What كيسيه country is بلا. this? هاد اشبيليا، دورتموند، انا عرفت دائما حارس دورتموند لانه انا ساكن قريب من دورتموند فبعرفهم. انها سويسرا. It's Switzerland. وتشاكا، بس تشاكا غير النادي تبعه لهالسبب ما عرفت. Guess the next one. هيدي باراغواي. The correct answer is بنما. بهي البلاد ما عندي فيها خبرة Guess this كتير. national team. طلعوا لي هون، طلعوا هون عم الجميع، الأسطورة number 1، إنها البرتغال. The answer is بقيادة Portugal. لكريستيانو رونالدو سي. مع احترامي What national لمشجعين team is ميسي. this? هون عنا هاي صعبة، ما اقدر اجيبها. It's DR Congo. اوه الكونغو كمان ما بعرف منهم ولا لاعب، يعني اعذروني. Can you guess it? ظهير ايسر برشلونة كمان easy. هذا اللاعب مبدع بكأس العالم، لاعب مدريدي طبعا بامتياز، وهذا اللاعب كمان The مقدم. answer انها is انجلترا. England. Special bonus question. اوه حيلعبوا اليوم، حيلعبوا اليوم. شوفوا انتوا بس الهجوم. انها فرنسا حتلعب اليوم ضد How did you المغرب. do? Leave your answers in the comments. وهيدا اخر Special فريق. bonus question. هذا سهل، لازم تعرفوا اليوم حيلعب كمان اليوم مباراة قمة كأس العالم. واخر تحدي تركته لكم، منتخب جدا سهل، انتوا بس ركزوا بالهجوم واكتبوا لي شو هو الجواب بالكومنتات. واللي وصل لهون بحب اقول له شكرا، وحط like واشتراك عشان نزلكم محتوى اكثر واكثر. السلام عليكم.